السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم شيرات في قناتي، نتمنى يا ربي تكونوا بخير ونتمنى toujours les vidéos نتاعي يلقوكم بخير. في la vidéo تاع نهار اليوم جيت نشارك معكم مشترياتي للعنايه الشخصيه. كنت شريت شوية صوالح، شوية cosmétique، شوية صوالح نتاع عناية شخصيه، جلالي بقاش. alors جيت نوريكم كل حاجة والسعر نتاعها، وثاني نتوما عطوني رايكم فيهم. حنايا حل عندنا واحد الحانوت جديد، راه في واحد الشهر ولا شهرين كيما هكا، يبيع صوالح شابين بزاف. تلقى عنده صوالح تاع 10,000، صوالح تاع 100,000. النص شريتهم من عنده والنص شريتهم من les boutiques الاخرين. دوك نوريهم لكم كاع ونعطيهم لكم مع الاسعار. شهية نتوما في التعليقات قولوا لي رايكم فيهم. قبلها اذا كانت هذه اول مرة تشوفيني فيها نقول لك ضربي دوره في القناة، اذا عجبك المحتوى تاعها خلي لي abonner، ما تنسيش تفعلي زر الجرس هكا باش اي فيديو نحطه يوصلك انت الاولى. وشيرات ما تنسوليش هذيك ال j'aime، ال j'aime هي اللي تهمني، هي اللي غادي تطلع لي هذا الفيديو باش يشوفوه لي اكبر عدد من الناس. بلا ما نزيد نطول عليكم اكثر من هكا نقولوا بسم الله، نصلوا على النبي وندخلوا مباشرة في الفيديو تاعنا. نبدو اولا المشتريات بالقش. كنت شريت خطره الاولى هذه الجلابه، كنت شريتها 290 الف. جلابه جاية جبلية، style تاعها شباب بزاف. الكم نتاعها جاي كيما هكا، هادي يقولوا لها جبلية. شهية problème تاعها c'est que la taille تاعها L، وانايا la taille تاعي L. شهية ما نبغيش نلبس جلالي ب L، يعني نبغي نوسع جلالي بشوية. على بها رحت بدلتها وجبت في بلاصتها noir. bon هنايا راهم عندي ثلاثة تقريبا من هاد النوعية، واحدة هنايا كلي جاية gris ولا كابوتشينو وال noir، وواحدة اخرى ثاني كلي دايه للموف. في ثلاثة شابين صراحة. شهية ال noir style تاعها شباب بزاف وعجبتني زعما في اللبسه جاية شابه. هذه كنت شريتها XL، قلت لكم le prix تاعها يدير 290 الف. شريت ثاني هذا ال talon، شوفوا لي style تاعها شحال شباب. فيه هذا هنايا هذا الديكور الخفيف، يعني جاي simple بزاف و la couleur تاعه même شابه. كنت شريتها على حسب واحد الجلابه راها عندي هنايا، شهية تنجمي تلبسيه مع بزاف نتاع الصوالح، surtout اذا لقيتي له sac في نفس la couleur هذه. انايا ما لقيتش شهية، دوك نزيد نحوس même في الفيسبوك نحوس وفي المواقع، يعني اذا لقيت له sac في نفس هاد la couleur غادي يجي تحفة. شوفوا la couleur تاعها شحال راها شابه، و même في اللبسه ما تامنوش شحال شباب. هذا كنت شريته 250 الف. شريت ثاني هذه كنت شريتها 60 mille. لبستها ثاني هي شابه بزاف، تنجمي مثلا تلبسيها كي تكوني خارجه ولا حتى تلبسيها في الدار، وجاية كلي يعني ما تضركش في المشية. شتو خطرات هادو كاين اللي تضرهم في المشية كي يتمشوا بزاف، هذه ما تضركش، تنجمي تدوري بها كاع الحشيه ما غادي لا تضرك لا والو. ندخلوا دروك في صوالح نتاع ال cosmétique. نبدو اولا بهذا الكاس اللي كنت شريته، ها هو. نبدو اولا بهذا الكاس اللي كنت شريته 50,000، هكا تجيبيه بال paille تاعه. شوفوا لي شحال شباب. هذا كنت شريته 50 mille. الزاج نتاعه ال qualité تاعه ماهيش كاع الهيلي، parce que déjà هنايا غير في هذا الشهر راني شاريه زوج كيسان نوعية اخرى من هادو، وفي زوج غير داروا هكا تهرسوا، يعني تمتم ماشي قال ضربه قاويه ولا، يعني الزاج نتاعهم ماهوش كاع الهيلي، شوي شوي. انايا هاد الكاس على واش نشريهم على جال ال vitamine C. ال vitamine C انايا من obligé عليا نشربه كل يوم، ما نجمعش لا هو لا تشيت، يعني لا ال vitamine C لا تشين في حد ذاته ما ناكلهم ما ندور بهم. ثم هنايا باش نشرب ال vitamine C حتى ندير لها الف حساب في حساب، اي نشري لهم هادو باش غير هكا جغمه نروح نغسل المواعين، جغمه نروح نسيق، جغمه نروح ندير الفطور الى اخره، باش نكمل هذه نص كاس نتاع ال vitamine C نضرب معاها ساعة ولا ساعة ونص، ما نجمهش الغالب شيء obligé عليا نشربه. شريت ثاني هاد les ramequins زوج راهم يديروا 15 mille الوحدة، 15 mille 15 mille، شابين بزاف وجايين cute. شوفوا لي شحال شابين، وهادو تاع زاج ماشي نتاع عاج. بالنسبة للصوالح نتاع العناية الشخصية، اولا غادي نبدوها بهاد ال trousse نتاع الحمام، كنت شريتها 125 الف. ال trousse ال qualité نتاعها مليحة، فيها هذيك ال pochette الداخلانيه، صبروا شو نحلها لكم. شوفوا فيها هاد ال pochette الداخل، يعني ديري فيها هكا كاش صوالح كاش. انا عندي الحمام obligé نبغي نحمم، لو كان في اوت نحمم نروح للحمام، surtout كي هو هنايا الحمام ربي. شريت ثاني هاد la brosse، هو هي شابه شي ما شكيت شعري يعني تمشط عليه، هادي صح شابه، يعني سنيها جايين حنان على البل، جيت نقول لكم على البشرة على الفروه نتاع الراس، وما تنجمي تمشطي بها غير شي. اني شعري من قوي شوية مش عارفه تمشط لي ولا لا. شريت هاد الكاسه نتاع الحمام راها دير 25,000، جاية حنينه شوية، يعني تنجمي ديريها لوجهك تنجمي. والكاسه الزوجة هذه جاية حرشه شوية تنجمي ديريها للجسم نتاعك، واحدة 25 واحدة 25. شريت ثاني هاد المشطه باش ندير بها يعني الصدره والحنه وهاد الصوالح، شريتها ب 10,000. شريت ثاني هاد الحبيله هذه غير شريتها ما على باليش علاش شريتها، راها دير 30 mille. شريت هادو زوج طاسات، طاسات في زوج راهم يديروا 20 mille. تجي فيها الكبيرة والصغيرة، مثلا صغيرة تبغي ديري فيها خلطات والكبيرة دوشي بها. شريت ثاني هاد ال trousse صغيره، شوفوا ما تضحكوش عليا، تضحك واحدة نجيبها. هذه الخطرة الاولى انايا كي شريتها كنت عيانه صراحه، كي شريتها حسبتها تاع كبار، حتى جيت للدار لقيت فيها هاد ال chouchou صغيره، لقيت فيها مشطه صغيره، لقيت فيها ثاني هذه وين يديروا البودغ هذاك الطالك نتاع les bébés. هي عرفتها بلي نتاع بزاوز. والله الا حتى جيت للدار عاد بصح normal انا قادرة نقلع كاع هادو وندي غير ال trousse، ولا قادرة هنايا نعطيها لبنت خالتي ولا ما على باليش، من بعد نخمم لها. المهم هذه شريتها 65,000، شابه صراحه، جاي ال qualité نتاعها شابه. mais والله حتى جيت للدار عاد عرفتها نتاع les bébés، ومانيش قاده باش نعاود نروح عندها ونعاود نردها له، بعيد شوية. ايا معليش خليها وصاي. هاكا ندوزو صوالحنا في ال trousse نتاع الحمام. قلت لكم ال trousse كنت شريتها 125,000، وها هي ال trousse نتاعنا. زيدو شا كنت شريت ثاني، كنت شريت هاد ال mini ventilateur، هادي راها دير 65,000. يعني هذيك ال ventilateur اللي تخرجيها برا، هو ال vitesse نتاعها مليح، فيها 3 نتاع ال vitesse، ال vitesse الاول والزوج والثالث، تشارجيها بها هو الكابل تاعها تشارجيها. شوفوا اليوم غير ما ديروش اللي عندكم، راني رايحة نشارجي فيها، استغفر الله يا ربي. حاجة essentielle، ال câble تاعها ها هو، تشارجيها، وهذا ال vitesse الاول، ال vitesse الاول، ال vitesse الزوج، وال vitesse الثالث، ومن بعد طفيها. يعني فيها 3 نتاع ال vitesse، mais واقيلا غير jetable، يعني ماهيش تاع اللي تكثري عليها ولا مثلا كل دقيقة، ولا كي يكون الحمان وقت المقيل تستعمليها وصاي، ولا كي تكوني برا. قلت لكم شريتها 65,000. شريت ثاني هاد les ongles راهم يديروا 40,000 في هاد la couleur، la couleur تاعهم شابه بزاف، بغيت نلبسهم نهار العرس اختي ان شاء الله. bon انايا ما نديرهمش زعما ما نبغيهمش بزاف، شاهي غير نهار العرس. قلت قالوا شوف نوريكم la couleur تاعهم كيفاش دايرة. ها هي نوريها لكم هنا، شوفوا لي la couleur نتاعهم شابه صراحة، شابه بزاف. دوك كي نلبسهم ان شاء الله نهار العرس راني نشارك معاكم الروتين تاع هذاك النهار اليوم، تاع هذاك النهار ان شاء الله. شريت ثاني هذا المساك وهذا المساسيك راهم يديروا 30,000. شوفوا تجي فيها زوج ويجي فيها المساك الكبير، المساك الكبير يجيني على حساب شعري نيشان، والمساسك صغار même هادو تنجموا ديرهم ديكور منا ومنا على شعركم، شابين راهم يديروا 30,000. هادو même هما راهم يديروا 25,000. شوفوا لي ثاني هما شابين بزاف، تجي فيها 3، والكواويت راهم يديروا 25,000 حتى هما. شريت المساسك نتاع ال tourbillon، ها هي شريت وحده كبيرة. جبت ثاني هنايا مساسك نتاع الخمار اللي كل يوم هاملين، اللي كل يوم نشري فيهم. جبت ثاني les épingles اللي même هما كل يوم هاملين، كل يوم نشري منهم، راه دير 10,000 تاع les épingles. شريت هنايا صح la colle. جبت ثاني زوج منجارات باش نجر بيهم، parce que هنايا بزاف شوفوا الكريونات نتاوعي كلشي ماش نجر. ثم جبت زوج منجارات هادي 5000 الوحدة. جبت ثاني la colle نتاع les faux cils. جبت هاد الحية اللي ما على باليش هي ما شريتهاش انا، كانت شريتها اختي donc ما عرفتهاش حتى هي. جبت هنايا ثاني مرطب شفاه نتاع لابيلو، هذا راه يدير 80,000. افضل مرطب شفاه عفوا جربته. شوفي meilleure حاجة جربتها هي لابيلو. نروحو دروك les rouges à lèvres. كنت شريت هاد ال rouge à lèvres الاول، كنت شريتها 30,000 في هاد la couleur، جاية كلي nude، مش عارف اللون كي داير، l'essentiel شباب بزاف ويوالم البيضات. يعني اذا كانت وحده البشرة نتاعها بيضة هذا غادي يوالمك بزاف. انا يجاني على حساب البشرة تاعي، شي على حساب شنو نلبس تحتها. اذا لبست ال noir يجيني تحفة، mais لو كان تلبسي هكا couleur تكون غامقه شوية ما غاديش تجيك. شريت ثاني هذا الزوج même هو يدير 30,000 في زوج شابين. شاهيه الزوج هذاك مشوه هكا، قعدي هكا مثلا بيديك تمشي فيه باش يعطيك couleur شابه. مثلا كيما هكا شوفي لي la couleur اللي تخرج، اذا درتيهم مع بعضياتهم في زوج même هي تجي. من عند la pharmacie كنت شريت الدواء اللي كان عطاه لي طبيب الجلد، عطاني Curacné، يعني كيما العادة كيما كل شهر راني في عام على هذا الموال. عطاني Curacné راه يدير 125,000. ها هو Curacné، يعني عنده عده اعراض جانبيه. شهية هو افضل حاجة لحب الشباب. انا يشوفوا حبه نتاع حب شباب ما قعدتليش. شهية يشوفوا ينشف لك ضفارك، ينشف لك شعرك. انا يا شعري jamais طاح لي شعري، انا موالفه ما نخلي له صدره، ما نخلي له حنة، ما نخلي له عرعار، هذا كاليتوس، هذا اكليل الجبل، كاع النهار وانا نخلط في شعري، شعري كاع ما يطيحش. شهية من حيث اللي بديت نشرب Curacné شعري راه يطيح، يعني هادو من الاعراض نتاعه. شريت ال vitamine C وشريت الزنك وشريت المرطب نتاع العينين. parce que ينشف لك عينيك، يعني cœur acné يقلع لك كاع الحب الشباب، يصفي لك وجهك، يرده لك مرايه. شيء عندها اعراض جانبيه، كل وحده فينا شي يخرج لها اعراض. انا يخرج لي شعري طاح لي، يديا نشفوا، وجهي نشف، وشنايفي نشفوا، هذا مكان. وكاينه يعني اللي يدير لها اعراض كبيرة كيما الكبده والكلاوي. يعني شريت ثاني هاد les parfums، واحدة اوكسجين وواحدة Dove، واحدة Dove اللي فيها ريحه النقا، واحدة يقولها اوكسجين، في زوج شابين. la dose دير 50 mille. زيدو شريت كنت شريت ثاني قاروح. تشوف نوخر هادو منا باش نزيد نحط صوالح الاخرين. بالنسبة لهذاك اللي قلت لكم مول الحانوت يبيع صوالح 10000، bon شريت عليه هذا القرع، راهم يديروا 8000 للوحدة، شريت عليه 4 قرع. القرع يعني qualité نتاع البلاستيك نتاعو شابه، هذا قرع بلاستيك. جبت عليه هاد la boîte راها دير 10000. شوفوا la boîte جاية هكا طويلة، تنجموا ديروها مثلا دسوا فيها صوالح ولا ال râpeuse حتى هي راها دير 10000. شريت عليه هذا الكاس اللي فكرني بجدتي ربي يرحمها، هذا الكاس الاسطوري نتاع بكري، شريت عليه زوج جايين cute، يدير 10000 الواحد. شريت عليه هاد ال raclette même هي راه دير 10000. شريت عليه هاد ال fouet راه دير 25000. شريت عليه هاد ال râpeuse الصغيرة راه دير 10000. وشريت عليه هادي اللي نقطعوا بها الخضرة والبطاطا راه دير 25000. هادي تاع بلاستيك ونتاع الحديد دير 55000. شريت عليه هادي اللي قطعوا فوقها راها دير 25000 واقيلا، مش متاكدة mais واقيلا. شريت عليه تاني هادي اللي نقوا بهم الكوشات، نقي بهم الكيكوطات الصوالح، راهم يديروا 10000، 20000 20000 هادوك. وشريت عليه هاد les boîtes فيهم 3 راه دير 25000، تجي فيها الكبيرة، تجي فيها المتوسطة، وتجي فيها صغيرة كاع، 3 ب 25000. شريت عليه تاني هاد الطابليه نتاع الكوزينة، donc ما على باليش شحال هادير نسيت، بصح شي شابه بزاف، الكتان تاعها شابه بزاف، جاية كتان وتتنقى في ساع. شريت عليه تاني هادي اللي نحطوها في الكوزينة راه دير تاني هي 10000. جبت تاني هاد ال gel douche راه يدير 25000. هاد ال gel douche اول مرة نشوفه، شي ريحته عجبتني بزاف، شي هي ما طولش يعني maximum نص ساعة ساعة وتروح لك الريحة نتاعها من الجسم نتاعك، mais ريحته شابه شابه كاع شابه شابه، شي problème تاعها ما تشدش. شريت تاني هاد les jetables 64000، jetable جاية quatre lames، يعطوك واحدة زيادة cadeau. Jetable هذه جاية quatre lames، كنت جربتها الخطرة اللي فاتت وعجبتني. 65000. شريت تاني هاد ال éventail، نسيت شحال راها دير، هادي شاتها ماما ماشي انا، نسيت شحال راها دير على حسب واحد العباية تاع جلد النمر راها عندي هنايا. وجبت هنايا ال dissolvant باش نقلعوا ال vernis. وكانوا هذا هما مشترياتي لنهار اليوم، ان شاء الله يا ربي يكونوا عجبوكم. دوكا ما بقى لي نقول لكم غير نتلاقاو في فيديوهات اخرى باذن الله تعالى، والى اللقاء.